الله يسلمك قلبي. شلونك اخويا؟ خدمة قلبي. احنا قافله النصر والسلام قصدي معك. اهلا وسهلا من قلبي. الله يحفظكم ان شاء الله. ان شاء الله خدمتكم. شنو احنا وين؟ على مشارف الفلوجه ها؟ ان شاء الله. بقى بيهم دواعش وين؟ ان شاء الله ولا واقع. خل اشوف كنا خل اشوف. ان شاء الله واقع بعد منهم. وهذا البطل الثاني. شلون المعنويات؟ ان شاء الله والله المعنويات جيدة. يا الله ان شاء الله دوم جيدة. الله يعافيك. اشكرك قلبي، اشكرك، رحم الله والديك. حبيبي اي صور روحك. انت واحد. هو انت اصلا ما مصور. لا مصور. قوام الله الابطال. اخذتوا نفط؟ يلا هي عافية بالابطال. هاي اليوم يوم حافل بالانتصارات، قواهم الله. شلون المعنويات؟ تعال تعال طي عاكسه، لو طي عاكسه. وين راح هذا؟ السلام عليكم. شلونهم الابطال؟ شلون المعنويات؟ ان شاء الله قواهم الله. قواك الله. اليوم هذا الساتر الحلو وهاي الابطال النشامه، قواهم الله. السلام عليكم. هلا اهلا وسهلا. هلا بالابطال. هلا، شلون صحتكم؟ الله يسعدك. شلونكم عيوني؟ شلون صحتكم؟